السلام عليكم الإخوان، رمضان كريم. إخوان، بالنسبة للناس اللي جاهم الرفض على ال nulla osta ديالهم، عقد عمل بإيطاليا، تيقولوا لهم ما كايناش في ال système. إخوان، تيعطيكم واحد الورقة، تيقول لكم entro 10 giorni، 10 ايام خاصك تواصل مع رب العمل ديالك، وما تيقولكش الوسيط، لحقاش الناس اغلبية تيكونوا عندهم وسطاء. تيقول لك خاصك تواصل مع ال patron ديالك، تشوف المشكل اللي كاين، حنا راه ما عندناش في ال système. اخوان، دائما نيوز مغاربة ايطاليا تتلقى لكم الحل. هذا المشكل الاخوان كانوا وقعوا فيه بزاف ديال الناس شحال هادي، وكنا قلنا لكم بلا الاخوان راه ال contrat واخا تجيك، راه اغلبية ديال الناس غير تيهزها بال SPID ديالو تيصيفط لك، باقي ما مكونفيرمياش من العماله، من ال prefettura. ورجعوا للفيديوهات القدام، راني قلتها في 2020 تنظن في شهر 12 11 قلتها لكم، والناس بزاف جاوهم الرفض شي شهرين هادي، وقلنا لهم خاصكم ال patron ديالكم يمشي لل prefettura ويعقب يكونفيرمي ال contrat ويقول لهم هاد الورقة هادي راه اللي عطاتك TLScontact، راه القنصليه اللي في كازا قالت لينا راه ما كايناش في ال système، وغادي يعقبوا يكونفيرميها وغادي يصيفطوها للقنصوله وغادي يعطيوكم هاد الورقة هادي اللي تشوفوا فيها. هذه هي، تيكتب الاسم ديالك، لحقاش كاين patron اللي دافع ثلاثة أربعة، تيكتب الأسماء ديالكم كاملين والنمرة ديال ال nulla osta كاملة، وتيقول لهم فلان بن فلان راه هذا غادي ال contrat صيفطناها di nuovo. وهذيك الورقة تتشدها انت، هاد الورقة هادي تيعطيها لك وهما تيصيفطوها للقنصليه، وهذيك الورقة تتشدها انت، تتعيط للقنصله، النمرة ديالها راكم عارفين، ملي غتجبدها تتعيط لهم، تقول لهم انا راه عطيتوني ما كايناش في ال système، وراه ال patron هضرت معاه ومشى لل prefettura وراه صيفطها لكم وعندي ورقه، وتتسجل ديك المكالمة وتتمشي للقنصليه اللي كاينه في السكتاني، تتلقى sécurité تما وتتسمعوا داك ال audio. هما تيقولوا لك une fois تدوي معاهم تيقولوا لك جيب لنا ديك الورقه. ملي تجيب ديك الورقه، ال sécurité توحلها مع ال sécurité في الباب، غتقول لي راني تواصلت معاه وها ال audio، اعطيهم غير هاد الورقة راه هما عارفين. ملي تيدخلها، هذا هو الشيء اللي داروا، اللي قلنا الناس ديروا وداروا، تيدخلها ال sécurité عندهم القنصليه، تيضربوا تيصيبوا ال contrat ديالك كاينه في ال système. اش تيديروا؟ تيصيفطوها directement، تيصيفطوا ايميل لل TLScontact وتيخرج لك الورقة وتيقول لك غتمشي دابا لل TLScontact راه غيدخلوك. تتمشي تتسول على ال responsable اللي في TLScontact، غتوحلها مع ال sécurité، قول ليه القنصليه صيفطات email لل responsable. تيدخل ال sécurité، خاصك ضروري تبقى تقول لي لا، راه غيقول لك لا ما كايناش، ما عندكش ال rendez-vous، ما ندخلش. قول لي انت غير دخل وغتمشي عند ال responsable، قول ليه راه القنصليه صيفطت لك ايميل، قلب غير الايميل ديالك غتصيبو مصيفطاك. تيدخل تيقلب الايميل، تيصيب ال rendez-vous ديالك كامل كاين، تيقول ليه دخلو، تيدخلك، تتعاود ال pratica تجي تتخلص واش 1500 درهم شنو، وتيعطيوك reçu اخر، وتتسنى المدة ديال شهر ونص حتى شهرين وتيعطيوك الفيزا ديالك. الا ما درتيش هادشي مشات على عينك دابا. هاد الفيديو هذا الناس اللي عندهم ال contrat صحيحه، اما اللي عندهم مزوره راه ما غاديش يدير معاك هادشي اصلا، هو السمسار ولا ال patron، لحقاش غادي يكون غير ناصب عليك. تحية للجميع الله يسهل عليكم. وهذه هي الورقة اللي تبارطاجي، تعطيها الوسيط ديالك، السمسار ديالك، يمشي مع ال patron الا كان باغي يوقف معاك. هي راه ما يخسر عليك والو، غادي يمشي لل prefettura. الناس داروها بمحامي في الجنوب، في عمالة كوزينسا، في عمالة فوجا، في عمالة هنا في الشمال في بولونيا، داروها الناس وتكونفيرمات ليهم ال contrat ودفعوا وراهم تيتسناو فيزا، وكاين اللي خدا الفيزا، والله يسهل على الجميع. تحية لكم نيوز مغاربة ايطاليا، والناس راه اللايفات تنديروهم في نيوز مغاربة ايطاليا live، فين تنديروا اللايفات دابا باش يطلعوا معنا الناس ويشاركوا معنا التجربة ديالهم، كيفاش جاوا ولا كيفاش وصلوا لايطاليا، واللي عنده شي مشكل. وتحية لكم ورمضان كريم للجميع، السلام عليكم.